الناس اللي تحوس d'une certaine manière تحبوا التقرعيج، الله يسهل، انترنت معمر تقرعيج، لكن تحبوا تعيشوا comme des gens éveillés اللي واحد ما يحشيها لهم، je vous assure، suivez-nous honnêtement، parce que حنا on essaie de vous ouvrir des horizons اللي الاخرين ما يهضروا لكمش عليهم. وليو les lives تاعنا، قلنا لكم depuis longtemps، le monde هاو كيفاه il tourne، c'est un rapport de force، c'est un rapport de force. Sans rentrer dans le sujet parce qu'on ira très loin. Par exemple، كاينه منظمه، كيف يقولوا هذيك، ONG تابعه l'état sioniste، للصهيونيه. هذه المنظمة الغير دوليه، donc ONG ومعتمده في l'ONU، هي اللي خلات دول كثيرة من افريقيا تدخل في اتصالات سياسية مع اسرائيل. هذه المنظمات اللا دولية والحقوقيه، c'est des appendices des services d'intelligence qui ont été créés par les services de renseignement تاع الدول. Voilà، mais ما ندخلوش في الموضوع هذا، هذا موضوع واحد اخر. Donc معنا احنا نعطيوكم، si vous voulez، اسيدي ما نعرفوش، حنا ما عندناش معلومات، on n'a pas d'informations، on sait rien du tout. نعطيوكم تحاليل منطقيه. وش هي قوة القضاء السويسري على واحد مواطن جزائري قام بجريمة في الجزائر والضحية جزائرية؟ برك كي تلقاو لي في القانون باللي الدولة هذه عندها قوة على واحد، ben c'est excellent. تسمى غدوة عندنا واحد في تونس ضرب صاحبه بموس، صاحبه مات، يمات الطفل هذاك déposات plainte في فرنسا، جات فرنسا لتونس دات لاخر شرعت له حطته في الحبس. هذا واش قاعد يقول لكم عبود هشام والجماعة هذو بكل يهضروا زيطوطو، هذا واش قاعدين يقولوا. لكان المنطق هذا تفهموه نتوما، oui، le TPI، le Tribunal pénal international، oui، là oui، ضربه خشينه هذه للنزار et compagnie. Mais le TPI، il faut que le TPI مش باب محلول. Le TPI est instauré affaire par affaire، كيما l'affaire ميلوزوفيتش، كيما 3 4 affaires، كيما l'affaire تاع المقود هذاك تاع السودان كي منعوه من الطيران. هل لطفي نزار يبقى بنفس النفوذ بعد وفاة العجوز باباه؟ الكلاب ما تعضش بعضها، c'est vrai ما يبقاش عنده نفس النفوذ، بصح المصالح تاعو ما تنقصش. كاع الكلاب، الجنرالات الحركة اللي كانوا حاكمين الجزائر، ولادهم ils ont créé des entreprises، des affaires، مازالوا درك ولادهم عندهم ال monopole. Voilà، الكلاب ما تعضش بعضها parce que يقادروا بعضهم. الساعة هذه الشعب اللي قاعد يعض في بعضها، mais الكلاب ما يعضوش بعضهم. ولاد القايد صالح واحد ما يدنا لهم، ما تخافوش برك، malgré باباهم قتلوه، بصح ما تخافوش، غير لكان هما غلطوا غلطه معينة. Oui، le TP، شوفوا le TPI يا جماعة، c'est une autre affaire sur le plan juridique international، c'est une autre affaire. En fait نفهمكم حاجة، العالم هذا تمسخيره، تكون ضعيف le TPI يتكى عليك، تكون قوي le TPI ما يدير لك والو. انا j'aimerais bien voir le TPI يحكم على رئيس كازاخستان تيرع الشعب نتاعو بالرصاص. J'aimerais bien voir le TPI يحكم على بوتين في قضية تسمم نافالني، ولا المانيا اللي داوات نافالني تحكم على ت convoquer بوتين للمحاكمه من اجل عملية التسمم. والله j'aimerais bien voir le TPI يفتحوه على. رئيس بيلاروسيا اللي هبط طيارة من السماء قدام un opposant. والله يا جماعة بركاونا، c'est tout. انا نهضر. Encore rien, il n'a jamais été invité par le PTI, hein. Mais Le pays, hein. احمد ما tu Nord-coréen qui fait des essais tous les jours, كاش واحد يحوس عليها. شوف، والله كل le TPI convoque le président de la Biélorussie غير يديرهم un dessin animé في بلادو. Je suis certain. Voilà. لا جاب لهم 4000 Irakiens، Afghans، حطهم لهم في ال frontière polonaise، l'Europe tremble. Ils ont fait des murs. Ils ont décidé de construire un mur de 480 km et l'Angleterre va envoyer des soldats pour protéger la frontière polonaise. Ah, yes. Ah, yes. Mido Scott, il me pose une question. Et Toufik dans tout ça؟ شوفوا، Toufik, c'est un chef d'orchestre. Il doit répondre de tous les crimes commis en Algérie, mais devant une justice algérienne. Le reste n'arrivera pas et il ne servira absolument à rien. Maintenant, on va aller plus loin. هادو les criminels اللي تهضروا عليهم، هل يقدروا يبعثوا قوة مسلحة تديهم من الجزائر؟ الإجابة ما يقدروش. أسيدي، هاد les criminels محرومين من السفر إلى أوروبا. في ظنكم يتلاقاو يديروا une cagnotte بيناتهم، يعني une tontine، كل واحد منهم يحط allez 20 millions de dollars؟ 20 millions de dollars عندهم هي même pas تمسخيره. بيناتهم يلموا واحد 400 millions de dollars، يبنيو لنفوسهم اكبر مستشفيات بالمعدات، والطبيب المخير في العالم يجيبوه ب un avion privé، يوبيريهم، يداويهم ويروح يروح. بركاو، حبسوا. هاد الناس كون تقلقهم اوروبا يهزوا 100 millions de dollars يطيشوها في المالي والنيجر. لا فرنسا بقات لها l'uranium والعسكر نتاعهم بكل يروحوا في السنادق. وهذا كل grâce à qui؟ Grâce les mercenaires المرتزقة اللي جابوهم التراكه حطوهم، parce que هذوك المرتزقة سالكين السواره، donc تسلكهم خير تديهم. والتراكه على بالهم بلي الجزائر قادرة تدي les mercenaires اللي الترك جابتهم، نقدروا نشريوهم حنايا وندوروهم contre التراكه و contre سراج و contre الساحل و contre الفرنسيس و contre الامريكان و contre فاغنر. واش حبيت؟